السلام عليكم، this is your boy Big Reaction. رجعنا لكم الولاد ب réaction جديدة والاخيرة مش في ال série الولاد، يهديكم ربي، في ال beef هذايا ما بين الكاسترو وسنفارا الولاد. الكاسترو Game Boy زندياني 6 part 2، normalement هذيا اللي تقفلت بها الحكايه. Let's go نشوف شنو هي الاجواء. انتم اللي طلبتوه، صدقوني الولاد راني ما كنتش في بالي بيه حرفيا، يعني فهمت، في بالي هكا وين وقف في اسطورة الطبعبيس نتاع سنفارا. يا اخي طلع موجود هذا، والحق نتاع ربي الاولاد ما نعرفش est-ce que هذا الاول ولا الاخر، اما déjà هبط لكم الاخرين، donc لازمنا نختموها وما نحرمكم من حد شيء. Let's go الاولاد نشوفوا شنو هي الفوضى، نشوفوا شنو هي الدنيا. الكسترو 12 دقيقة صاحبي، فما شكون يتحطم اليوم والله، اقسم بالله. والله هو déjà تحطم من هكا وقتها، ما فما شكون كي باش يراكتي عليه تو باش يعرفوا تحطم، فهمت كيفاش؟ Donc let's go الاولاد نشوفوا شنو هي الفوضى، نشوفوا شنو هي الدنيا، يلا. خايبين قل لي في شنيا باش يتحسدوا، مش كيما القصد ربي كيما اللي يرمي في قصده، حكايتهم تنسي. مش كيما اللي قصد ربي، مش كيما اللي يرمي في قصده. الولاد اسمعوني، اسمع يدي الكسرو ساعات عنده ضربات اقسم بالله يدخلك في الحلة، يقول لك شبيه الكلام هذا ساهل برشا، ما عمري ما خممتش نقوله، فهمت الفازة كيفاه؟ واللي كيف هم يتحسبوا عاشوا يعسوا علينا وفي الاخر العصبة كسبوا، يستناو في موتنا نعيشوا في مستوتنا، وجعناهم بصوتنا، ماذا بيك تفوتنا، ماذا بيك تشد ثنيتك ماناشي فاضيين، باش تقول لي لحظة وتضيع لي من عمري ساعتين، طحينك لي ببهمة اللي خلاني نعيفك، حتى مصدق في الدنيا ما يحب يولي كيفك، مش مشكل حتى مصدق في الدنيا ما يحب يولي كيفك. يشخصنها، تعرفها، يشخصنها الكسر. امر برشا من جيلك مش كيفك، نتفكر كي كنت قدك ما عملتش الفضح كيفك، ثنيتي طويلة ما نقصرها، في وجه الناس اللي حبوني عمري ما نسكرها، اخر همي راي العباد ولقطه بانت ما نفسرها، واللي يحكي على ستاجات وحياته في درجه مسكرها، اللي جايبها فايق وصلوا، واللي يحكي على ستاجات وحياته في درجه مسكرها. حقور وبوهالي، كان جيت راجل بعقلك راك ماكش لاهي بحوالي، ما حاج كان جيت راجل بعقلك راك ماكش لاهي بحوالي. كيش بناس تسخف وتجبد التالي، واللي في سرمونك وهو عايش يخدم بالزوالي، ماذا بيا نغوط عايش يخدم بالزوالي. تعرف شو يقصد بها هذه الولاد ولا déjà تعرفوها؟ وانت ان شاء الله تولي كرزه، اللي راسو مكوز بتخمامه ما يبنيش عرسه، في راسي نحوس ما نمنش باخر فرصة، ظهري كان ربي يقوس مش كي يبقى فمي سنة وزرسه. ظهري ربي بركة يقوس مش كي يبقى فمي السنة وزرسة الولاد. وعلى فكرة والله زرستي خويا، زرسة العقل صاحبي عاملة فيا على خاطركم. نقطع كولونات وفيك نحطو وين يجي، نقطع الكولونات علقت أكثر من بن علي، واللي في بالو بديت نجيه، اللي يتقبح الربيه، اللي تعلمته مش ناسيه، شكونو مني مش حاشية، جبري مطبوع وجاي تسب في الجبورة، مادامك تحشي فيه باز نشوف روحي أسطورة، بالبارح طرنا بيك hip hop وسمعان واسطورة، ماكش référence ورابك عندي ما يفوتش الدورة، ما توليش راجل بتيتر وفيزا، وقت منيك فيا يسب وراسه تقول شبيسه، ما توليش راجل، توليش راجل بتيتر وفيزا، وقت منيك فيا يسب وراسه تقول شبيسه، تكذب على شكون فقت اليوم مضيع على دريسه، خلصونك لي يبقى عنا كان جرب قمر في ميسة. مليون vues في جمعه، 6000 j'aime، والشعب يكونسومي في الغباء الموسيقي. اما يا خويا علاش انت حال صفة معناها زبي راب، راهو زبي titre راي، زبي titre راي على الاخر وماهوش titre rap فن شعبي. ما نعرفش vocal ولا شنو هذا، vocal بتاع كاسترو يسب في سفارة. البلاد ولات تتشجع باش نمشيو ونعيشو في غينيا، توفى طرف الصرف اخلاقك تفسد عيش الكينيا، ماذا بهم ماذا بهم ديما نخرجوا على اللينيا، ولا راني نلهوث في سيجارو في فيرجينيا، ناس ما تترباش تعشق هم تعاود، في بلاد ردم براوت على برا منها out، ما عندي ما نستنى نحقق في حلمي نتمنى، مشني نعجب في العباد ومن ربي طالب الجنة، كره مشني نعجب في العباد ومن ربي طالب الجنة. يعجبني الكاسترو كيفاش كي يركب كلمة على كلمة، موضوع من موضوع تجي في جملة وتركب. من قلبك. قول درش عملك، ما عندي منك ما ناخو من البارح قايلك. اخر حاجة باش نسمعكم ولا نخمم باش نراكم، قلوب فحم وكان الهم يجينا من وراكم. في بالهم حجار كي ما ركحتش للطحانه، اللي في ريوسهم في بالهم حجار كي ما ركحتش للطحانه. صار باللي حكاو ورانا، ما عناش مع القطار واللي فاتك مش بحذانا، احنا عنا مع المطار ومش في ثنية كالطحانة. يسلم لي قراكم سمعوكم القعار، تحكوا على الهيب هوب وانتم ستار صغار، تيترواتي كالامطار وعرق اللي غرق محيط، تعبي ما يتيحش في الماء نعفس 100 فرزيت. كي دافنشي اللي كيفي بلاصتو في اللوفر، تونس فكيناها ب 13 البوم وكوفر، مش حرام فيا نكسب نمرو في بنك وروفر، وتبعد زبي البهيم اللي لاهية تعس عليا، برا يعطيك عصبة ريام من القلب نهزو بعضنا، وتحلم باش يجي نهار وندزو في بعضنا، ما عندك حتى حل كونش في راسك تبغضنا، فما الرازي فيك يستنى كان في بالك شت مرضنا، في خاطر اللي قاسو فما الرازي فيك يستنى كان في بالك باش تمرضنا. شفت كيفاش قلبها يا bro، يدي يديك ربي يكون منك العقل. نجيب فلوس في الماسو وقت اللي نطلع على ال scène public يقف على راسو، people نقموا علينا لين زعما علينا باسو، والباقي شمتو كالطحانه اللي معفت في راسو. gold fuck الفالسو يا دنيا فاش تحكي لي، للي في بالي نوصل ما توقفنيش عراقيلي، عرق فاش تاوشيلي ديما مكمل في طويلي، نفس الخطة والهدف ومش كي تموت وما تمركيلي. اخرتنا في جبانه علاش القحب الاصطناعي، ساهلين كيما بوتسوانا نخرج عليكم ابداعي، جبتو هكا برانا كركبنا عليكم برداعي، فلمتو كيما روتانا وشديتوني من متاعي. اخرتنا في جبانة علاش القحب الاصطناعي، ساهلين كيما بوتسوانا نخرج عليكم ابداعي، جبتو هكا برانا كركبنا عليكم برداعي، فلمتو كيما روتانا. جبتو هكا برانا كيف كركبنا عليكم برداعي، فلمتو كيما روتانا وشديتوني من متاعي، شديتوني من متاعي. شفت الفرق، شفت الفرق الولاد، شفت الفرق حتى ال beat من beat تلاحظ الفرق. فما واحد يفرت، واحد يخدم على موضوع معين، وفما واحد فهمتني ولا يخدم عليك انت حرفيا، انت سبيتني شد هاك نتاعك tout simplement. العباد تقرب في رواحها بينا نحن، تبرا نيك، تبرا امشي نيك، تبرا امشي نيك، الزبل ما تسمعش في روحك خايب واو، تعرفش ترابي وتعطي في رايك. اهم حاجة highlight اللي الناس لازمها تعرف تفرق بين فن شعبي وراب. الزبي شنو راب؟ راب علولو électro هذا فن شعبي، فن شعبي ما تجيش تحط فن شعبي انا نسوي hip hop تزيدني كما هما داخل، فهمتي كيفاش تشرب وتضيق على الزجر منيكه الحكاية، فهمت؟ سيجارويا والجازوزة وكلبي اللي بجنبي ديما، ناس بدات وناس وفاتوا كالناس اللي بجنبي ديما، حصدنا 10 بالقدر حساب نهار القبر، شكون اللي يفرح في فرحك وشكون اللي وجهه يصفر، كذب عيني عينك وتفوريخهم ولا عادة، حبوك بلا ثقة في روحك تحت ترمهم تلقى عادة، مناظركم عايف صرمك اللي نيك وقطايف، ابعث مرتك تخدم وانتي بنك اعمل live، تعلم شد قدرك ومن بعد تزبر، شوف اش عندك. شكون جبد الاخر قبل؟ لا عندي في مخي عيش مني في فكرة يدبر، نبنتي ونزطل ونحربش ونذكر ونغبر، مش ناقصني منيا كيفك باش عليا يدبر، لي كيفك ما نكبر خيط صحيح ومشني في نار، ما نضويش ونعطي درس في مخك تاريخ، نشيخو برشا لين زروسي طاحوا من العقار، وانتي فرخة حليب وبالعصبة شوطنا كتشيخ، احنا مش كبار اما انتوما مخخكم صغار، واللي جعبو ياكل فيه ماشي في بالو ولا شيخ، ربنا ستار وكان عصار يطفي النار، قالوا علينا برشا كلام حشينا في عينهم سيخ، شكونك باش تعرفني باش تحكي عليا وتنقذني، ما استنيتش ناس طحانه تقف معايا وتنقذني، نهار اللي تنسانا صدقني ربي حببني، قرينا منين نجيبو عشانا وكان اللي خلقني حاسبني، وتونسكم ما تعنينيش. سمعتوا اش قال؟ وكان ربي حاسبني بالرسمي، كان ربي حاسب ويحاسبني انا ويحاسبك انت ويحاسب الاخر ويحاسب الاخر، يعني بالاخر صح. مش مني على كيفي نعيش كروزي وما تخدمنيش، ديما طاير ما استنيتش بحذاهم من ربي الريش، اموري اموري قصدها قصدها، حياة اللي عرفني ما نفسدها، الناس الصافية علاش نحسدها، جبورة كيفكم نقردها، وذنك مفصوعة امسدها، لقطة سخونة ما نبردها، وامك مش بالسيف شاددها. يا ربي العباد اللي زلطت وخلطت واللي جرب السبان وترمت امه تو تخلص، ما عادش يجي من بعديك يحط روحه في بلاصة الشيطان، ما يجيبش نسبي ملايكة بعد، ما حكيتلك وسع بال، خديت فرصتك في السبان، زلطت سبيت بالخايب وبالغلط، تمشي تنيك، تسب بالصحيح ما تكررش الزب. سمعتوا اش قال؟ كي تسب بالصحيح جاو كبير، يا ما كي تسب بالغلط بعديك ما تكرسش كي انا باش نرجع لك السبان خاطر كنت جبتها لروحك. fact الاولاد هيك هي الحقيقة يعني tout simplement. المشكلة 6 دقائق برك، هذم 6 دقائق، 6 دقائق فما شكون تتفن يعني. مازالوا 6 دقائق. تشيخ عليا وتبع فيا انا، وناس تكرهني ولاهية بيا خاطرهم طحانه، مفرخ وشطرها جبانه، شيش عليا جوره، نبقى الكاسترو الاسطورة وتبقوا طحانه وجبوره، حاشا ما يستاهل نيك الناس اللي تقارني بمنيك وساهل، البوماتي فاتوا حياتك ما كاش مخلي خطواتك، hip hop اللي قافز بيكم كونش راك لتوا جاهل، pussy niggas انجح صفقة في تونس منها قل لي شنيا نربح، تكذب على روحك رابك لي في الروضة ينجح، من قبل ما تبدا وافي تعرفوا تسبوا لناثي، خاطر تحبوا في نساكم لقحاب السبان بالوافي. سمعتوا قال لك bro، سمعتوا قال. صفقة في تونس منها قل لي شنيا نربح، تكذب على روحك رابك لي في الروضة ينجح، من قبل ما تبدا وافي تعرفوا تسبوا لناثي، من قبل ما تبدا وافي تعرفوا تسبوا لناثي، خاطر تحبوا في نساكم لقحاب السبان بالوافي، خاطر تحبوا في نساكم لقحاب السبان بالوافي. bro شبيك يا الكسترو، يهديك ربي مش لك الدرجة، مش لك انت 6 دقائق يكفيتي 3 دقائق انت normalement هذا ما يهبطش من اصله والاخر يكفيك وصاحبي. انا عرفت ربي بين القلب والعقل، وانت عرفت زبي لحياتك لقيت حل، ومن مخك ما خرجتش ومتاعي اللي فيك وحل، ونبقى نسب في اللي كيفك اللي نجعبك يقبل سطل، ملا الشعب منيك ملا ناس مهبله، frère يسب frère والكبول يسب لك ببله، اخمج من الخمج وحاشاها كلمة الزبله، يحبوا يقولوا رانا جعوب وهما منقوبين كالطبله، ما جيتش نعجب في حد انتوما تعجبوا في الناس، وانا اللي حبوني خاطرني اسطوري classe، بيكم ما دلهيتش وحكايتكم ما حبيتش، فما مني كونش كعبه كيما ابراهيم وفيتش، وعليكم ما خديتش فالقكم بنيبر، تقولش مايكل جوردن دخل زبو في جاستن بيبر، عصب على وجهك يا زبيبر، ترابي بتكنيك الضبوط، شيطانك نهز النيكو ونيكك يا راس لمبوط، ونيكم من الراب اللي عرف زبي بيه، اللي خلاني كلمة بالكلمة مع فرخص فيه، صرمو ياكل فيه عاش يطحن في public و، انا ما نظلمش واللي شم سنانو نهز النيكو. انا ما نظلمش واللي شم سنانو نهز النيكو. fact مرة اخرى. صرنا على ستيلونا الزبي هذيك هي ما تبعناكمش في حد شيء، حتى عدنا عليكم في كل شيء، في كل شيء تجنبناكم في كل شيء، ما حاولناش خدمنا وحدنا في كل شيء برشا على الاخر، ما عندكش فكرة مسألة نوليو كيفكم اما لا. وما عندكش فكرة ما صعبة تولي كيفنا، باس ما صعبة ملي تتولد زاد راهو. مارفل اسطورة ما يكبتيني شي l'alarme، نهار اللي نتنحى تو تشطح لي بزوز محارم، شيخه ما عادش تشيخ عمرك وسط اوراقي بارم، ما كنتش البادي ظالم والنيكو بطل العالم، مش مشكلتي اللي في راسك لا يشبه لي لا يمثلني، تقارن فيا بواحد فاسد يحمد ربي كيف قابلني، الحمد لله عندي قسمي ومقابلني، كي ما يضحكنيش الماسط تلها في روحك وقبلني، قول لي مدخلني شاد ثنيتي طول، ربي العالي اللي عاملني وفي الدنيا عادي مفعول، حاشيهولك مش ومني، انت على روحك مسؤول، راي الطحانه ما يهمش والباقي شده وتزول، والباقي استجو عديتو واللي يحشي في ما نسيتو، صورك على كيف بنيتو وانظف من اللي تحته نقول، تسمع فيا هكا حشيتو حبلي في ايديا ما رخيتو، ما استعملتش حق الفيتو وما عملتش على قبول، يحبوني نعيش على هواهم وما نحبش في روحي اللي ما تحبوش في روحك، pussy niggas انا دواهم. ما نحبش في روحي اللي ما تحبوش في روحك، ويظل نتذكرها في ال titre من الكسترو زاد قالها، يعني يعجبني في الكسترو انه يجبد لك ساعات موضوع بار قالوا في ال titre نتاعو يبدا عرفتك اللي تحسه في خورك، انا قلت وما نحبش في روحي اللي ما تحبوش في روحك، نفسخ في الطحانه واللي جعبو ياكل فيها، على عينيكم ريتو نسانا ارجل من الراجل اللي فيه، بيدينا نجيبوها عشان وصلنا زكو نشويه، وعصبه للي ياخو قحبه باش تعيش تصرف عليه، وعصبه للي يسب في زبي وماشي في بالو نحقر فيه، واللي قاري نقص في روحه من البارح ينيكو فيه، يتلهى بيا طموحه نعيش في راسو ساكن فيه، عاش يسبو في الولاية والولاية قايمة بيه، كرهوني خاطر مصوحب. عاشوا يسبوا في الولاية والولاية عايشوا فيه bro. شوف راسو ساكن فيه، عاش يسبوا في الولاية والولاية قايمة بيه، كرهوني خاطر مصوحب. يحبوا شكون ينيك نساهم وعلى خواتهم يتقوحب، ما تقوليش شباهم، ما نفعش باللي نقريهم، طحانه ما بانش فيهم، باين بين عينيهم، الحمد لله ربي عماهم، شوف اللي حبوهم كان المسطك والبوهالي، طحانه وهزوني كوهم، اكره زبي وزيد عايش باش نولي عدوهم، نبقى الكسترو الاسطورة واللي كيفهم يبون بوهم، احنا ربي حبنا جينا باش الطحانه اللي كيفك تكرهنا وتسبنا، حشينا زبنا مشنا كيفك، فرخنيك بهيم نعيفك انت. الولاد تعبت والله تعبت الولاد، شنو الفوضى هذه، شنو الفوضى هذه، مازالوا 3 دقايق يا صحيبي، عليه لهالدرجة صاحبي، لهالدرجة يا الكسترو خاي ادي عليه هك يا ودي صاحبي. حتى وكان باكش تحكي على سنفارة، رغم ان انت تحكي على سنفارة يعني اي rappeur فهمتني ولا خمم انه يكلاشيك ولا يسمع هذا برك تحسوا يحسوا عليه، يعني يكلمك في التليفون يقول لك شبيك صاحبي درت بيك يعني. صحيح. بيك ونهز النيك مية من اللي كيفك وما توقفش زبي العلالش اللي تبع فيكم بالقدر مع سروالك عايش عقده كيما ذيكم طحان اللي مخير فيكم وعليكم مروف وكان ما سمعتش زبي راك تربي على العلوش والسوف نحارب في 200 ضبع علالش تبعت. كان ما سمعتش زبي راك تربي على العلوش والصوف. معايا خلاصك تاكل راسك وفي جعبك تتتبع حجامة وكثرتو ما تجيوش الفين في نصبه سوق الحماصه سكرتو لي كيفك بلعتو عصبه. Cash rules everything around me. لا عاد تحكي عليا، لا تحكي معايا، لا تحكي لي، لا تحكي عليا، لا تحكي معايا، لا تحكي لي، لا تحكي عليا، لا تحكي معايا، لا تحكي لي، لا تحكي عليا، لا تحكي معايا، لا تحكي لي، لا تحكي علي، لا تحكي معايا، لا تحكي له. يزي برسم هكا هاو الكاسترو جاوك به جاوك والله العباد فهمت يعني مريق جاوك به. كيما جديدي وخير علي عملتو بيدي نغير طول في ستاجي قصير بلاش جوانح بيك نطير حسابك معايا عصير نعيش نحدد في مصير لاني منكر لا نكير معايا اللي في راسك ما يصير مستقبل يستنى مش ليكم التخمام سبانك ما يقلقش وما يوجعش تفهل الكلام من فسد ينبر جبري عفس القدام تونس قحبه متحانه واللي تغيب عليه يا بهامه ذوما نيكو لوح غيب وجهك منها وما تقولش وقتاش مروح ناس مرضى باللهوه واللي في بصو عاش يفوح ماذا به يفوتني. ناس مرضى باللهوة واللي في بص وعايش يفوح. كيفاش ركبت؟ هذاك المجهود هذاك المردود عندي حلمي ماخو وقتي وحاجتي كان جمع النقود كيفهم ماناش باللي حبوا يولوا كيفنا نبيعكم بلاش ربح فيكم تكاليفنا نسبكم علاش مسبوبين بلاش تعريفنا في نسبكم علاش مسبوبين من غير تعريفنا صاحبي حرام هكا. حوم ندور نقابل في الجمهور بقلبي ما نهلوسش من طحانه وكمشه جبور خاسر ولا رابح ولد مرام رامدي وانتي ما عرفوكش راجل خاطر في حومتك محقور تشكيله عمري ما نبدل وناس يحبوني تحكي على الرجله وصحابي عمرهم ما كرهوني نعيشوا بالقدر وانتي بلاش قدر هذاك علاش لي كيفك يعشق كان تطيح قدر هذه تبعبيسه من اسطورة تبعبيس لغة نتاعك ما لي كيفك يعشق كان تطيح قدر هذه تبعبيسه من اسطورة تبعبيس لغة نتاعك ما تقضيش هذه تبعبيسه من اسطورة تبعبيس كيفاش قلب عليه يا bro كبسانك احكيه الفيس انت لا شريكي لا خويا لا حومه لا بن عميس مريضه تحب تولي عدويا ميزانك كيلوه رخيص وكيفكم انا ميزانك كيلوه رخيص bro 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 شخصنها كالكاسترو صاحبي ايش باللي حبوا يولوا كيفنا نبيعكم بلاش ربح فيكم تكاليفنا نسبكم علاش مسبوبين بلاش تعريفنا كيفكم ماناش وانتم تحبوا تولوا كيفنا كيفكم ماناش وانتم تحبوا تولوا كيفنا كيفكم ماناش وانتم تحبوا توليو كيفنا tout simple نبيعكم بلاش ربح فيكم تكاليفنا نسبكم علاش مسبوبين بلاش تعريفنا كيفكم ماناش وانتم تحبوا تولوا كيفنا pussy niggas yeah yeah. هكا نكونوا كملنا الكاسترو جيم بويز اندياني 6 part 2 clash سنفرا. صاحبي مش لسه حما يغني تعرفوها والله شلس حما يغني صاحبي ما من غير ما تقنعوني جيبوا لي اي واحد يفهم في الراب اي بشر يفهم في الراب باش يقول لك صاحبي الجيب الجيب والله الجيب الجيب يعني صحيح كيف ما قلنا سنفارا خدم بذكاء خدم عمل فوضى يعني بال beat فهمتني ولا ال paroles مش لك الدرجة اللغة اللي حكاها ماهيش لك الدرجة بالرسمي نتاع انسان يعني صغير في العمر باش يقول واو حاجة مش عادية. بعديك تسمع الكاسترو انا قلت من الكاسترو من ال scène تو هذيك يعني فهمتني ولا مريقر جو كبير ما كاركش زدتو هذا الكل 12 دقيقة يا بو الرب ربع ساعة شديته عملت فيه اللي ما يتعملش ما جات شيء فهمت كيفاش؟ صاحبي ان شاء الله تكون عجبتكم ال réaction ولاد ان شاء الله تكون عجبتكم الفوضى برجولية ملا فوضى ملا beef فهمتني ولا الاولاد على فكرة فما فهمتني ولا واحد يرحم والديه هو اللي بعث لي ال titre هذا في الانستغرام جاني privé هو بعث لي ال titre باش انا شلقت بيه اللي مازال فما فوضى اخرى فهمتني ولا وما فيش ال beef هكاكا فهمت. صحيبي انتم تعرفوا شكون الرابح كالعادة ما نقول لكمش شكون الرابح فهمتني ولا خاطر كل واحد يحتفظ برايه اما انتم تعرفوا شكون الرابح ظاهره العملية على الاخر اما كل واحد وكيفاش خدم هذا ما يمنعش beef ممتع فهمتني ولا خاطر فما منه نوعين فما اللي clash وفما فهمتني ولا اللي clash تفريد فهمتني ولا فرد الوقت beat فرد الوقت خدمة فرد الوقت موزيكا فرد الوقت vibe يضحك ويشطح فهمت كيفاش. Donc الاولاد، ان شاء الله تكون عجبتكم ال réaction، ان شاء الله تكون عجبتكم خدمتنا. الاولاد، نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. ما تنساوش ارائكم، كومنتيراتكم، دنيتكم، اجواءكم، مرحبا بكم الاولاد. الانستغرام بيجي مطر reaction 22 minuscule، اللي يستحق حاجة يجيني غاديك. مرحبا بكم الاولاد في كل بلاصه. max partage الاولاد، max support، راني نستحقكم كيما انتم تستحقوني، فهمتني ولا؟ وان شاء الله ديما تستحقوني، خاطرني انا ديما موجود. اي حاجة طالبينها راي ديما موجودة بقدره ربي. نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. Peace and love.